السلام عليكم معك ميسي فينيتيز. Alors من بعد لا dernière فيديو اللي حطيت وشرحت فيها الفرق ما بين ان ماستر دو ريشيرش و ان ماستر سبيسياليزي والافاق ديال كل واحد فيهم. بزاف ديال لي زيتيديون اللي كيبريباريو لدي ماستر جاو طلبوا مني ندير اون بتيت فيديو على لو ماستر فينانسمون بونكي انفستيسمون puisque انا ديجا لوريا دو سو ماستر و ريسبونسابل دو لا بروميير بروموسيون دو سو ماستر. دونك في هاد لا فيديو غادي نحاول نهضر على لي كونديسيون داكسي وكيفاش كيكون لو كونكور وكيفاش تبريباري لهاد لو كونكور. كيف ما قلت لو ماستر اللي كنت داير هو لو ماستر فينانسمون بونكي انفستيسمون وهاد لو ماستر ايت ان ماستر دو ريشيرش في لا فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال ديال لونيفرسيتي محمد برومي دوجده وهو اون اوبسيون دو لا فيليير سيونس دو جيستيون سيتادير تابع لو ديبارتمون سيونس دو جيستيون. ولو كوردوناتور ديال هاد لو ماستر هو لو بروفيسور عبد الاله العطار اي سي ان بروفيسور دو لا فينانس في نفس لا فاكولتي. اولا بالنسبه لو ديبلوم روكي خاص يكون عندك اون ليسونس فوندامونتال اون ايكونومي جيستيون ولا ان ديبلوم يونيفرسيتير فوندامونتال ايكيفالون. وباش تكون لا ليسونس فوندامونتال ديالك ايكيفالونت اون ليسونس فوندامونتال اون ايكونومي جيستيون وتقدر تدفع بها لهاد لو ماستر خاصك تكون قريتي في لو سيكل دو ليسونس لا كونطابيليتي جينيرال لا كونطابيليتي اناليتيك la comptabilité des sociétés, l'analyse et la gestion financière, l'économie monétaire et financière, le contrôle de gestion, la gestion de ressources humaines et la fiscalité. ثانيا خاص يكون عندك au minimum 3 semestres validés بمونسيون assez bien ou plus ويكون عندك نقاط مزيانه في المواد الاساسيه اللي عندها علاقه بهذا الماستر. ومن بعد لا بريسيليكسيون كيولي لو ديتيرمينو انك تقبل في هذا الماستر ولا لا هو لو تيست اكري. بالنسبه لو كونكور ديال لو ماستر اف بي كيكون على شكل ديسيرتاسيون عندها علاقه بالاكtualité ايكونوميك وفينانسيير او ماروك. دونك اول حاجه هي انك خاصك تميتريزي لا ميثودولوجي دو ديسيرتاسيون وفي هذا السياق راه ديجا كنت درت اون فيديو كنشرح فيها كيفاش كتكون اون بون ديسيرتاسيون. لا بروموسيون ديال هذا العام غادي تكون ان شاء الله هي لا 4 بروموسيون ديال لو ماستر فينانسمون بونك انفستيسمون. دونك بالنسبه لا بروميير بروموسيون اللي كنت انا فيها كان لو سوجي ديال كونكور بهذه الطريقه. Dans le cadre de la nouvelle réforme bancaire 2015, comment le système bancaire marocain peut contribuer au développement économique et social du pays. بالنسبة la deuxième promotion, quand la dissertation elle a le lien entre le financement et l'investissement. وبالنسبة la troisième promotion, تحت le sujet de dissertation بالطريقة. Le système bancaire est considéré comme le noyau de l'économie. Dans quelle mesure ce système contribue-t-il à la stabilité et au développement du système financier marocain? Alors بالنسبه لا بريباراسيون اول حاجه غادي ترجع ليها هي ليكونومي مونيتير فينانسيير ديال S3 و S4. ثانيا ديجا منين كتقراو لانتيتولي ديال الماستر في حد ذاته يعني فينانسمون بونك انفستيسمون راه ما يمكنش نمشيو ندوزو هاد لو كونكور بلا ما نكونوا ديجا بريبارينا وقرينا شويه على لو سيستيم بانكير ماروكان وعلى لو سيستيم فينانسيير ماروكان. دونك اوتوماتيكمون هاد جوج حوايج خصكم ترجعوا لهم. وغادي نعطيكم كلكو سوجي اللي هما داكtualité ايكونوميك و فينانسيير او فو ميو انكم تبريباريوهم وما بقاتش غير في انكم تبريباريوهم مي حتى كيفاش تبريباريوهم. الوغ بالنسبه لهاد لي سوجي من الاحسن انكم تتبعوا هاد الطريقه اللي غادي نقول لكم. مثلا كل سوجي فيهم غادي تشدوه على حده وتقرا عليه واحد شويه ولا تشوف دي فيديو باش تمكن منه ومن بعد تحاول تكتب اون ديسيرتاسيون على داك لو سوجي. هكا غادي تكون كتربح 3 ديال الحوايج. الحاجه الاولى انك توجد الكونكور، ثانيا انك تحسن من الاسلوب ديالك في لا ريداكسيون ديال لا ديسيرتاسيون، وثالثا ديك لا ديسيرتاسيون اللي كتكتبو غادي تبقى لك كوميتون اون فيش ديال ديك لا تيماتيك اللي تقدر تولي تراجع بها غير هي سوا لهاد لو كونكور سوا لدوطر كونكور من بعد. السوجي الاول هو لا فينانس اسلاميك. ديجا غادي تلقى واحد لا فيديو كنت حطيتها كنشرح فيها لي برينسيپ de la finance islamique ainsi que les produits bancaires et non bancaires اللي هما تكافل وصكوك. alors كيف ما قلت لكم غادي تقراو على هذا لو سوجي مي بيان سور في لا ريداكسيون ديالكم وانتوما كديروا لا ريداكسيون ديال لا ديسيرتاسيون حاولوا انكم تربطوا لا تيماتيك toujours le cas Maroc vu qu'il s'agit d'une dissertation d'actualité économique et financière au Maroc. السوجي الثاني اللي كنقترح هو لا فليكسيبيليتي دو ديرام ماروكان. دونك خاصك تقرا شويه على لو طو دو شونج فيكس شويه على لو طو دو شونج فليكسيبل الفرق بيناتهم لي زافونتاج ولي انكونفينيون ديال كل واحد وبيان سور كالعاده تربط لو سوجي بلو كا ماروك اللي ادوبتا لو ريجيم دو شونج فليكسيبل en 2017. السوجي الثالث اللي كنقترح عليكم هو لي كريبتو موني اللي هما دي موني فيرتويل. دونك خاصك تقرا شويه على لو فونكسيونمون ديالهم تشوف لي برينسيپ اللي هما مثلا لا ديسنتراليزاسيون لانونيما اي لا سيكوريتي تقلب على اهم لي كريبتو موني اللي على راسهم بيتكوين تشوف également les avantages et les limites ديال هاد لي كريبتو موني اي بيان سور في لا بريباراسيون ديالك تشوف شي طريقه باش تربط هاد لا تيماتيك بلو كا ماروك.
Alors, en 2017 ou 2018, la Banque centrale خرجت بواحد circulaire كتمنع فيه l'utilisation ديال هاد les crypto-monnaies. Et bien sûr, ما غاديش تقول غير la Banque centrale منعت l'utilisation ديال هاد les crypto-monnaies, mais خاصك دير une petite analyse باش تعرف علاش. مثلا إلا رجعنا les principes ديال les crypto-monnaies غادي نلقاو باللي كاينه l'anonymat. يعني كل transaction est présentée par un code. Et il est très difficile de connaître l'identité ديال le propriétaire. Alors, يقدروا مثلا يستعملوا هاد لي كريبتوموني في دي ترانزاكسيون ديال تبييض الاموال ولا تمويل الارهاب. دونك هذا غير سبب باغمي دوطخ اللي تقدر تلقاه وانت كتحاول تاناليزي. مي ليسونسيال هو انك تربط توجور ديك لا تيماتيك بلو كاماروك. السوجي الرابع اللي كنقترح عليكم هو الكراود فاوندينغ، يعني لو فينانسمون بارتيسيباتيف. اول حاجه خاصكم تعرفوا ان هذا ان مود دو فينانسمون بعيد كل بعد على لا فينانس اسلاميك اللي كنسميوها في المغرب لا فينانس بارتيسيباتيف. دونك واخا الاسماء متقاربه ما خاصكمش تخلطوا بيناتهم. الوغ هذا الكراود فاوندينغ كيكون واحد الشخص عنده ان بروجي وكيطرح البروجي ديالو على الناس بور لو فينانسي. دوك الناس غادي يفينانسيو لو بروجي ديالو سوا بدون سوا اون كونتر بارتي اللي هي ماتيريال ولا بارتيسيباسيون او بينيفيس او اوتر. وهادشي كيدار اونلاين، كيكونوا دي سيت فين كيداروا دي زانونس. واحسن مثال هو لو سيت فرونسي كيس بانك اللي هو اون انتربريز دو فينانسمون كي اكزيست دوبوي 10 ans. وكما قلت ديما خاصنا نربطوا لو سوجي اللي كنتريتيو بلو كاماروك. اي جوستومون في المغرب مؤخرا دار لو بروجي دو لوا نيميرو 1518 qui va tracer le cadre réglementaire du financement participatif au Maroc. السوجي الخامس والاخر اللي كنقترح هو لي فينتك، وهذا ان سوجي اللي كيجمع الداخل ديالو بزاف ديال لي سوجي، من بيناتهم لي دو ديرني سوجي اللي هضرت عليهم اللي هما لي كريبتوموني و لو فينانسمون بارتيسيباتيف. الوغ فينتك هي اون اكسبرسيون اللي كتجمع جوج ديال لي تيرم اللي هي فينانس اي تكنولوجي. الوغ خاصكم تقراو واحد شويه على لي فينتك اللي كاينين، ليستوريك دو ديفلوبمون ديال الفينتك، également les avantages et les risques liés au fintech, ou تربطوا bien sûr les fintech bleu Cameroun. Voilà, هادو دي سوجي مهمين بزاف، ما كيبقاو غير دي سوجي parmi d'autres اللي تقدروا تخدموا عليهم. اي بيان سور يقدر كل سوجي من هادو نتوما كتخدموهم يصيفطكم لدوطخ سوجي. مي السؤال اللي غادي يكون فكر فيه كل واحد كيشوف هاد لا فيديو هو اش عرفني اون طونك كونديدا الى بريباريت هاد لي سوجي ولا زدت عليهم 5 ولا 10 اخرين انه لو سوجي اللي غادي يتحط في لو كونكور غادي يكون منهم. ما ريبونس لا سويفونت، تقدر واخا تبريباري 100 سوجي ما يتحط حتى واحد منهم، مي راه لي سوجي اللي انت اختاريتي كاملين عندهم علاقه بالاكtualité ايكونوميك و فينانسيير او ماروك، ويقدروا هاد لي سوجي ما ينفعوكش بطريقه مباشره، يعني ان تيتر من لي بريباريتي يتحط كوم سوجي دو ديسيرتاسيون في لو كونكور، مي سون دوت غادي ينفعوك كوم دي زيليمون دو ريبونس في لا ديسيرتاسيون اللي غادي تكون محطوطه قدامك. وإلا رجعتوا لا فيديو ديال لا ميثودولوجي دو ديسيرتاسيون اللي كنت حطيت غادي تلقاو بلي لا بروبليماتيك كنت عرفتها كوم ايطون لونغل داتاك دان سوجي. دونك من الذكاء الا تحط قدامي ان سوجي اللي انا ما بريباريتوش دون فاسون ديريكت نحاول لو ماكسيموم انني نصوغ واحد لا بروبليماتيك اللي غادي نوظف فيها لي زيليمون اللي انا تمكنت منهم في لا بريباراسيون ديالي، مي بيان سور بلا ما نخرج على لو سوجي. وهنا كتبان لامبورطونس ديال لو شوا دي سوجي ا بريباري. Voilà, c'est la fin de la vidéo, donc j'espère انها تكون نفعتكم، وغادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون لي ليان دي فيديو ديال لا ميثودولوجي دي ديسيرتاسيون ديال لا فينانس اسلاميك وديال ليكونومي مونيتير فينانسيير، وغادي نقول لكم بون كوراج لي كانديدا اللي تقبلوا انهم يدوزوا لو كونكور، اي على فيديو بروشين ان شاء الله. تشاو تشاو.